مرحبا شباب، اليوم نوريكم شلون اركب الرينجز حق البستن. هم الرنجات 5 حبات، عبارة عن الاويل رينج، والرنجات الصغار اللي يكونون فوق الاويل رينج فوق وتحت، هذول يكونون في جروب واحد اللي هو هني بالبستن. وفي عندنا 2 رينجز، واحد كومبريشن رينج ضغط والثاني الاويل رينج. طبعا كلهم اذا تلاحظون اكو دات لازم تكون فوق، هذا واحد وهذه الدات الثانية. في بعض الشركات يكتبون توب، في بعضهم يحطون نقطة، إذا ماكو شيء يعني معناه أنه ماكو، ما يمنع تحطه الصوب ولا الصوب. شلون تعرف هذا فوق ولا هذا فوق؟ ما أدري، من طريقتي أنا من الصوت يبين. الحين راح أسمعكم الفرق بين الفوقي والتحتي. الفوقي إذا صوت سمعته هذا يكون التحتي الثقيل، مولي رينج يسمونه. ثاني الخفيف كومبريشن رينج، اسمع صوته يرن. الثاني ما يرن، ثقيل، هذا يكون تحت. طبعا شغلك لازم يكون نظيف، تنظفه خرجه وماكو في دبريز او وسخ او تراب او اي شيء. WD-30 40 على الرينج، على البستن، لايتلي كوتنج. تقدر تحط اويل. طبعا لا تنسى البستن له اورينتيشن قدام، هذا نتكلم عليه بعدين. بس هو الحين راح نركب الرينج، راح اثبت الكاميرا على هذا ونشوف شلون نركب الرينجات بالاورينتيشن، الاويل رينج والكمبريشن رينج، السكندري والبرايمري والثاني الاضعاف. انا طبعا عندي بس ريلي انا ما احتاجها، في عندي طريقة افضل اوريكم اياها. يلا الحين نروح ونشوف. اهم شيء ان نثبت البستن على ستاند او بريس علشان ما يأذيك، يكون قاعد بالطريقة هذه. ونشوف الحين.